بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بأرس تمهرنا أبناء كتابنا فقهي نريو زلنا لوموين أبو خنكتزلنا كبرات أحوات كمتي أمأتوي زبلنايو رب العالمين نحد بارئو خير كدليل لخلو فقيه قبرو أبدينو النبي عليه الصلاة والسلام لهم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين نحد بارئ رب العالمين خير تدليل أبدينو فقيه قبرو كابو بمبقاس دماني أبزي كتابنا فقهي كمتي أما قدم زرقانايو بزوح أحكام إنه مهارلون إنه يقسمولون أستمهرئي ورب سبحانه وتعالى كابتهم سميعهم زتقمو يكبرنا كبرات أحوات أبزا حالفة دي جمرنا أرستي أسلامي كل جزي كالطهاركم دلو ديننا دين الإسلام دماني نايت طهارة مخانو رئينا نيرنا حجوين اتي طهارة نتقمولو كل جزي مايو اتي ماي دماني كل جزي كاب نجاسة نتوه صوريك هونا له ولذلك علماء انتهي لهم ماي أبسلستي يخفلوا مالتهم طهور وطاهر ونجس طهور أينا ينتدعيلك الماء الطاهر في ذاته المطهر لغيره نرسو صوري كوينو نخالي إدمان دزري طهور بحال ويطاهر بلو إذي ما طهور دبحال كم ما ينتدع حريمو توهللو ويون برتع بردون هاريمو اتبرد تأكيبو تأنيحو انتدعا مخيخونا ما انتدعا تغيرون ازوين طهوري لنا كمون بزعزعتاناي قروين دقب ماي بزوح انتدعا توهللوين ماي تزيرغبكا بوغيركا كتطهر تخيليخا لأنو طاهر سلزخوني كمون النبي عليه الصلاة والسلام صحابة حاتي تمم يا رسول الله نحنا بزوح كزيا أب بحري إنا نكوعاز بمراخب كيرنا ماي نسيتيو طرحينا نحز بزوح ماي نحزننا مو بتي ماي نسيتيو اللو بقون دحد أودو كيرنا ماي كنتسمئنا ماي كنسئنينا سلازي أنا توضأ بماء البحري لمم بزي ناي بحري ما يجرنا ودو دخن قبر مسبولوهم النبي عليه الصلاة والسلام هو الطهور ماؤه الحل ميتته لمم بحري ناي بحري ما يداني نسو صوريو أبو زركبو زموتوين نساتوين صورياتهم كتبوا العوين تقوليهم ناي بحري لمم مالتي إذن ماي اتي الباقي على أصل خلقتي كم تعرف بزخلقه زي تغير نجر انتدع خوينو ازي بوغيركات الطهارلو بوغيركات تقم تخيلي خان عبادة مالتيو الماء إذا خالطه نجاسة ما يكني انتدع نجاسة أبو نطيبو نجاسة انتدع ودقو نتمايزل لك انتاي حكمناتو تماي بملو ختفسسو ديقا بوغيركا ختتقم ديقا نطهاران ودو نزبل الماء لهم إذا خالطته نجاسة فغيرت أحد أوصافه الثلاثة ما يزخون نجر انتدعى نخيئو نجاسة امو كابسلست نجرات حانت انتدعى تغيرو أي تتقمولوني خواه كابتن سلستن انتن سلستن ترأيلنا ريحه جانؤو انتدعى مسجأنا خايوك اتنت إبوه دلو نجاسة ناتو نايت نجاسة انتدعى يجأنو على خوينو إزي أي تتقمولوني خواه أو طعمه ويدماني مقرته كتقول إلك بأفكا مسألة تخيو تخون النجر نجاسة نتيبو سلزنبرة طعمه نايت نجاسة طعم انتدعى له خوينو إزي نطهارة أي بقى أن يمالتيو أو لونه ويون ما يتأري خايل لخا قال نجر فسيسو مسفسسو حبرو تغيرو انتدعى حبرو تغيرو دماني إزوين نطهارة أي كونيني إذن أحد أوصافه الثلاثة يبلو كاب سلستيو حادي وي طعمو دي وي حبرو ديو كومو دماني وي جانو انتدعى تغيرو أي تطهار اللوني خا
فهو نجس بالإجماع لا يجوز استعماله ጨሪስካ ኣይትጥቀመሉን ኢኻ ንሓደث ንውዱእ ከምኡውን ንጀናባ ክትሕፀበሉ ኣይትኽእልን ኢኻ ማለት እዩ سواء كان كثيرا أو قليلا እዚ ማይ እዚ ولا ብዙሕ ይኹን ولا ውሕድ ይኹን እንተ ደኣ ካብዚ ሰለስቲኡ ሓደ ዓይነት እንተ ደኣ ተቐይሩ ወይ ጣዕሙ ድዩ ወይ ጨንኡ ድዩ ወይ ድማ ንሕብሩ ኣይትጥቀመሉን ኢኻ أما إن خالطته النجاسة ولم يتغير أحد أوصافه الثلاثة هو ما ينيرنا نجاسة أبو دفوسسو نيرو لكن ترى ولا طعمه يتغيرا ولا حبرونا يتغيرا ولا جنونا يتغيرا بزيخ الطهار تخيليها مخنياتو اتماي بزيحو تابو نطيبه دلا بو طفي له مالتيو فإن كان كثيرا لم ينجس وتحصل الطهارة به بفلاي بوزح انت دا خوينو تماي ايشتي نجر كاب نجاسة انت دا نطيبو ازي كم دلو طاهري مالتيو وأما إن كان قليلا وحد انت دا خوينو جن أبو وحد ولا وحد تتخون نجاسة انت دا فسيسو جن ازي كالطهار له اي تخيلني خا ولا تحصل الطهارة به علماء وين انتايبلو حديث له الماء إذا بلغ القلتين لم يحمل الخبث دبلالو ما يسني قلتين انت دا بصيحو ولا قال نجر انت دا نطيبو وسني አይቀየርን እዩ ንሽተ ነገር መጽዩ አቡ እንተ ዳ ፈሲስዎ እንተ ዳ قلتين ድበጽሕ እንተ ዳ ኮይኑ እዚ አይንጀስኒ ይብሉ ማለት እዮም طبعا እዚ قلتين ብዙሕ أقوال ናይ أهل العلم አሎ ገለ ክንደ ሓሙሽተ ግርባ ዝኸውን ብዝሕ ማይ እንተ ዳ ኮይኑ አቡ ነጃሳ እንተ ዳ ወዲቆ እቲ ነጃሳ አብ ከሎ ስለ ድጠፍእ በቲ ብዝሕ ናይ ማይ እዚ طاهر እዩ ማለት እዩ والدليل على ذلك حديث أبي سعيد الخدري حديث أبي سعيد الخدري أبزناي فقهي كل أجزاء زوتر دخانة ذكريو انتهي زبليو زي حديث زي النبي عليه الصلاة والسلام سي كم زيلهم إن الماء طهور لا ينجسه شيء ما يكون طاهر زخونا نجر زنجسه يلن وحديث ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث ترى بزحله وخوينو ماي إيشتي نجر ترى نطيبو كاب نجاسة مو كم تزبلنا وي طعمو وي جنو وي حبرو انت دي تغيرو ازي طاهريو ني طهاراون كتقملو تخيلي خمالتيو نعم المسألة الرابعة الماء إذا خالطه طاهر حجم باري كلت رئينا مالتيو حادي طهوريو ماي ولا حنت نجر نطبو نجر يلن كمتا رب زخلقا كم ايلا زلا انت دا خوينو زي نودو يكون نجنابه تحصبلو بقعيلا نجاسه انت دا نطيبو تماي دماني انت دا حبرو يكون جنو يكون طعمو يكون تدا دي تغيرو تماي ازهون طاهر يلنا كالي الماء إذا خالطه طاهر ما يالك نجاسة زي كونه بس طاهر زخونه نجر وي قوصل شاهد يوديقو وي زخونه طاهر نجر ابتماي انتداءات يخني إذا خالطه مادة طاهرة مسؤ طاهر دخونه نجر انتداء تحويس وخي كأوراق الشجر مثلا قوصلي كاب غرب ندا ودقي ابزماي زي اتيو وي صابون سامنا نطهرلو نحصبلو نصريلو يو كابتي سامنا وي سامنا ابو اتيو زي طاهر ابتماي اتيلو مالتيو او السدر وي دمانو قصل غابا انتدا اتيو او غير ذلك كم دا مساله طاهر زخونه نجر اصلو مسرتو نصح زخونه نجر ابتماي انتدا اتي خني انتايبلو اذا لم يغلب ذلك المخالط عليه فالصحيح أنه طهور سامنا في ودقابه تسامنا وصخايا ترى أخاي تماي ولا حنت تغير نجر يلن لا طعم ديو ولا حبر ديو ولا جنون يقيرن باريزي طاهر سلازخونه بطاهر سلازودقو ازي
ክትጠሃረሉ ትኽእል ኢኻ ውዱእ ክትገብረሉ ትኽእል ኢኻ ወይ ሳምና እንዲኣትዋ ኢልካ ኣውፂኻ እታ ሳምና እቲ ማይ ግን ተረእኻዮ ወላ ሓንቲ ዝተቐየረ ነገር የለን ማለት እዩ ኢዘን እዚ ክትጠሃረሉ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ يجوز التطهر به من الحدث والنجاسة ترى النجاسة لك بكدانك زي ماي بطاهر صوري نجر ودقو زنبر بوغيركا نفسها كتتصري تخيليخا اب كدانكا ون كتحصبلو تخيليخا كومون نفسها كتحصبلو تخيليخا مخنياتو اتي نابو زودق نجر طاهر سلازخونه ولذلك انتي يبلو علماء إذا آية اب سورة النساء مبل 43 زلا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء آيلو ترى حد سب حمام الله خوينو ويون شنت دق الكيدو صنيحو ويون صوتاو ركب ترى فصيمو كحصب دليو نفسه فلم تجدوا ماء آيلو ما انت ادي رخبكم فتيمموا سعيدا طيبا تيمم غبوري اخوم يلو باري كابزن تايبلو فلم تجدوا ماء كابل ربي ما انت ازي رخبكم كابلن باري ماي كم تزلو ريخايو ازي ماي تبلو انت اخوينكا كتطهرلو تخيليخا لكن انت قصل شاهي اتيو ترى خايو ازي شاهي خوينو انت رايلكايو مزي ماي شاهيو كتطهرلو تخيل لكن على باقي على اصل خلقتي كمتا رب زخلق ولا كونيش تيقطفات ياتا غند خونه نجر تدا زي تغيرو ديك انت دا زي غيرو ونتماي ازي كتطهرلو تخيل خمز نجر احيانا كغاطم خيلو ماي زي بالكات تصنح حقات ام خوينو ابسان كيلو ادالي خايز نبر كاسامنا تود طاهر يا تاسامنا نع اوصيخا مودماني تي ماي كمدلو لوط انت دا زي غيرو كتحصبلو ودو كتكبرلو تخيلي خاصة نزي نابو دودق طاهر انتدا خوينو مالتيو كوموين النبي عليه الصلاة والسلام نتن جنازة دحصبا زنبرا انتاي لمن اغسلنها ثلاثا نت جنازة تحصبا خلخن سلسته غزي حاده غزي تصريو خلاي غزي سلسته غزي حصبو وي حصبا ايخن إلومن انستين انستي حصبا نيرن او خمسا ويدمان حمشت غزي حصبا او اكثر من ذلك ان رايتنا ذلك سخون يكون رسحت تدانير خوينو اب اكالاتا تامويتا دلاك تحصبا خلخنسي سغاب تصري حصبا ايخن مسبلو دحراين تايلم بماء وسدر لهم ماين قصل غابان غير كندمان حصبا ايلهم امباري قصل غابا طاهريو ابتماي انتدا اتيو نتماي ايقيرون الله مالتيو وي تماي كم كنطهرلو نخيلينا مالتيو ازي دما خالطه طاهر دبحال دلو صوري نجر رخيبو الله مالتيو وجعلنا في الاخره كافورا اما مچرشا دماني كافور غبرالو نتماي باري كافور انتدا اتيوون كم دلو طاهريو مالتيو او شيئا من كافور قال قرب كابتناي كافور سي اتوا بلالو يخن طعم نخچنو مسبلو النبي عليه الصلاه والسلام بار بزسني كتطهر تخيليخا مالتي يبلو علماء اذن ازيتي كفلتات ناي ماي مالتي طهور دبحال طهر زبحال نجس زبحال لنا بفل ناي ماي انت دا طعمو يكون حبرو يكون ጨኑ يكون ترى زي تغيرو كتقملو تخيليخا مالتي طيب المسألة الخامسة حكم الماء المستعمل في الطهارة ماء مستعمل زبحال انتي ماء مستعمل حدث بودو قبرون كله ودو زغبرلو كابت ودو زغبر كالو تطهاري خدلخا خبتنا يطهارا تطهار كالو نابتما انتدا وديقو نابتما انتدا اتيسني اذ انتي بحال ماء مستعمل الماء المستعمل في الطهارة إذا انتهى حكم له انتهى وساني له الماء المستعمل في الطهارة كالماء المنفصل عن أعضاء المتوضئ والمغتسل لا تحسب كخلقها كاب تحسبوا له زلخا كابو تبتبيلو نابت ما تحسبوا له زلخا انت دا فسيسو إذا انتهى بحال مالتي مستعمل بحال مالتي كاب تستقم كالو صابو فسيسو له مالتي إذا يقولوا علماء
طاهر مطهر لغيره على الصحيح እዚ طاهر ኢሎም ምክንያቱ ካብ ክፍለ ኣካላትካ ናብኡ ይነጥብ ኣሎ ማለት እዩ ንዓም ክትጥንቀቕ ኣለካ ላኪን ክትጥንቀቐሉ ዘይከኣልካ እንዳተሓፀብካ ከለኻ ናብኡ እንተደኣ ፈሲሱ ካብቲ ተሓፀብካሉ እዚ ማይ እዚ ከምቲ ዘለዎ طاهر እዩ ብኡ ጌርካ እውን ምሕፃብካ ክትቅፅል ትኽእል ኢኻ ምክንያቱ ካብ ኣካላትካ ዝኸደ ካብ ኣካል ናይ ሰብ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ እዚ يرفع الحدث ويزيل النجس ውዱእ ተደሊኻ ብኡ ጌርካ ውዱእ ክትገብር ትኽእል ኢኻ ከምኡ ድማኒ ነጃሳ ተልዩካ ነቲ ነጃሳ እውን ክትሓፅበሉ ትኽእል ኢኻ እዚ طبعا ኣብ عند الأحناف مذهب ናይ أحناف ተኸተሉ ጥንቃቐ ክገብር ኣለዎ ማለት እዩ ኣብቲ መዝሃብ እንታይ እዩ ድብል مستعمل تدأ خوينو نطهارا أي تتقملون إخا نحادة جزء إخا أمبر تتقملون ماي تحاتبك كابون تدأ خبتدي ودو زجبر كالو نابون تدأ أي ودق أن تدأ الله خوينو إزي مستعمليو لكن انتهي بالعلماء راح دعا سلستين كونتات ناي ماي أي كيرنبر طاهري لهم أي ناي مالتي ويطعمو ويدماني حبرو ويونجانو انتدأ ديك أيرو إذا خطقملو تخيل إخا ولأنه صب على جابر من وضوئه إذا يوم كان مريدا انتهي بلسني جابر تتسألي ونيرو نبي عليه الصلاة والسلام وضوء جيرم كابتو وضوء زقبرولو أفسي سوملو بدديلو تسيئو إذن متايبلو إذا ما يزي مستعمل ينبقريد تتقملو إنيرو إذا تتقم كالو راح دا أنا تماي جانو يخون ويطعمو يخون ويحبرو دا أي قيرنبر كتتطهروا له خلق جزء تخيلي خا كموين النبي عليه الصلاة والسلام وضوء يقبرو يحتصبو نيرم بتين سم وضوء زقبرو لوين أنستم دماني كابو ترف دما وضوء يقبران نيرن إذن بقاري انتهي بالعلماء إذا ما مستعمل سنين نتماي دقيرو نجار يلن راح داتن سلست أوصاف ويملكع ناي ماي أي كيرنبر كتقملو تخيلي خا ولذلك هاب كزي رسولون ويغتسلون في الجفان كم زيت استمسالي كابون دا جنقعو كابون دا وسدو يحصبو نيرو إذن بو كحصبون كلو كابتناي إيدوم أبوين فسس نيرو مالتيم بقاري زي نتماي والحنت زنقو قداي يبولون مالتيو لأنه أصلاً كاب أكلاتك زنت أبئي مالتيو أكلاتك ما تحس أبي خاد اللخا نتصيح زلو مالتيو كموين النبي عليه الصلاة والسلام حد أوان أبو هريرة رضي الله عنه رسول مصر أيام سيني كولي له خيدو دحارت أني حميتيو حجي إلى منتدى أني كيد كاتخويل كامس ولو النبي عليه الصلاة والسلام والله يا رسول الله أبني جاسانير كنت جنوبا إلوام دحراي لما النبي عليه الصلاة والسلام إن المؤمن لا ينجس كوميت بلخا مؤمن أين الجسنيو إلمو إذن مؤمن كل جزء طهر كابكونا خبتنا يطهر راناتون أبتماي تدانت إبو نتماي زنخ يقولون علماء إذا كابتو وتزبلك ابن أحناف مالتيو وإذا كان كذلك فإن الماء لا يفقد طهوريته بمجرد مماسته له ماي كابتي ناتكا تحت أبولو زلخا وي ودوء تقبرلو زلخا نابتي ودوء تقبرلو زلخا ماي نابو بمنطابو سنين نتماي زقيرو نجر يبولون مالتيو إذي ماء مستعمل تباهيلو أبناء فقهي كل جزي تزاربولو علماء مالتيو خلاف علو لكن تي بمرتعطات كتريون كلخا النبي عليه الصلاة والسلام ودوء ونكو قبرو خلو صحابة كابتو ودوء ناتو إنا رسول ترف زنبري يقادادو مولو نيروم أمو ماء مستعمليو إلكا كتكلكلا يتخيل لي خمالتيو طيب بدحريو المسألة السادسة آثار الآدميين وبهيمة الأنعام حادث ماي دستيلو ستيلو ماي ترف ماي دستيلو أقمت أولو ودو وقت ناي صلاة أخيلو ودو كبر ديلو كابت ماي تستيلو دس أنا حكا ترف بو غيركا ودو كتقبر دو تخيلي خا ويوين انسسا دبلع انسسا ماي أدالي خايز نبركا ماي رئيو كابو سيتيو حجي بزي ترفزي سي ودو كتقبر تخيل دي خا نزبل
السؤر هو ما بقي في الإناء بعد شرب الشارب منه سؤر الآدمي دبلو انتايو ودي سب ماي ستي تصنيحو دخونه كم زقواقود مسلون عبي زبالة سبات قدم زتقوملو زنبورو ستي تقمطو مالتيو كابزي ستي خا ترفع قمت كايزل لخابو غير كاودو كتقبر يفقدو يفقد النزبل إذا مايزي سؤر بلو مالتيوم سؤر ترفع مالتيو انتا يبلو فالآدمي طاهر ودسب طاهر يو وسؤره طائر ترف كابا خادماني سيتي خانير كأمت كايو ازي ترف ازي دماني طاهر يو اصلا مس نفسخا ويدمان بأفكات رح سلازنا خأسني نجاسة خوينو يكونوا بلو اين خيلنا وكذلك الجنوب والحائد ولو ان جنابا زلو ولا حائد دلاب صقياد دلا قوال نستيتي ماي سيتياتلو حال نجر باب تزنبورو مقدح ماي سيتيا اقميطاتو سبمتي بودو كغبر يكاليو مالتيو بل عائشة تايبلا انها كانت تشرب من الإناء وهي حائد اب حيد خلا بصقيات كلا ماي تستيموني فيأخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي دماني بنعو وسيدم دمان تنساد ستيتلو زقمطو ستنا عائشة فيضع فاه على موضع فيها بتنساد ستيتلو بوغيرهم ستينيروم اذن ولا بجنابه هالو ولا وين ابصقيات هالو قال نستيتي تترف ما يدسته خالو بوغيركا ودو تغبركات ودوكا بقعي زخون مالتيو نعم وقد أجمع العلماء علماء كلهم تسامحوا علي على طهارة سؤر ما يؤكل لحمه دبلع زخون انسسا بقع ديو تيل ديو نسون مصيلو انتدا خبت ماي زلك انتدا اساتيلو خيدو اتماي ودو كتكبرلو تخيلي خامالتيو اما ما لا يؤكل لحمه كالسباع والحمر وغيرها فالصحيح ان سؤرها تي زي بلع انسسا انتدا خوينو جن اتي ناتو كابونت كابت ماي كانتدا اساتيو انتدا خيدو تماي تقملو اي تقملو نزبل علماء بزح من السحابة اللهم بزح جزي فلالي اليوم أبدي بالله تخوينو تي إنسسا زي بالله تخوينو تأجم يبولون يلوم زي بالله تخوينو خدت إنسسا يبلو قال علماء انت دقا تماي زخون يكون حبر يكون ولا طعم انت دقا زيك أيرو كتك أمولو تخيلي خايبلو مالتيوم أما إذا كان الماء قليلا وتغير بسبب شربه منه فإنه ينجس لكن تماي واحد انت دا خوينو كابتو واحد ما انت دا ستيلو التماي بفلاي انت دا طعمو ويدمان جنو ويحبرو انت دا تغيرو ازي كتطهارلو ودو كتكبرلو اي تخيلني خا نزي دليل زخونون سئل عن الماء وما ينوبه من الدواب والسباع النبي عليه الصلاة والسلام ماي ابتماي ودون قبرلو كابون ستيلو وين قللو سني كابو متيوم توم انسساتاتي ستيوليوم مسبولوم انتهى لما النبي عليه الصلاة والسلام إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث انت دعت ماي قلتين كوينو كندي حمشت قربا زخون بزحزلو ماي تخوينو نجاسة ايسكا منيلو بمعنى ولا تستهلو اتي مستيناتو سنة ماي نخلو كبلاشو اي كإلهنيو وقوله صلى الله عليه وسلم في الهراء كموين النبي عليه الصلاة والسلام بزعبان يدوم متحاتيتهم ماي ددال خاي ودو كتكبرو للكا كابو متي انت دا اسيت يا خاي إلوم إنها ليست بنجس نجاسة يبلان دمو إلوم إنها هي من الطوافين عليكم والطوافات نسات مالالس سلازخونت دخونه ببزح جزيت انت مالالسنا بخازاتو زبل انت دا خوينون نزون بزح تنقاق تقبرلو سلازي تخل كتحلوون سلازي تخل ازي نجاسة يبلون إلوم النبي عليه الصلاة والسلام بفلاينا يدمو إنها ليست بنجس سلازبولو قال ماي زنبركا كابو سلادسته تلس ودو اي كونني كتب لا يتخلني خام عنه النبي عليه الصلاة والسلام إنها ليست بنجس لهم إذن ناي نجاسة جن كلب انت دعستيلو جن كتقملو اي تخلني خا إذن
ازيتي الماء سؤر دبحال ترف مالتيو إن شاء الله كالي تحستوين بخاء أب كالي جزي كساب نراقب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد